لا هلا منورة. اهلا وسهلا. انا من الناس اللي شايفين ان اهم واحد في المطعم اللي هيجي يسالني حضرتك هتطلب ايه. الشخص الجميل اللي هيظهر معانا النهارده بيفكرني بالصوره اللي احنا اتربينا عليها، انه دايما كان بيبقى باين انه اشيك واحد في المطعم واهم واحد في المطعم. كان دايما بيبقى ليهم طريقه كلام مبهره زي الشخص الجميل اللي هنشوفه دلوقتي. والله الحمد لله، انت كيف حالك؟ ما شاء الله تبارك الله. ايش سر نجاح المطعم لا قوه الا بالله 25 سنه؟ انت صح؟ الحمد لله. انت سر النجاح اصحاب المطعم نفسهم. بشياكته وضحكته الجميله دي وصوته الهادي الجميل، بفهم الانكار الذات بيقول لها سبب النجاح هم اصحاب المطعم. اصحاب المطعم نفسهم. لا هم يديروا كل حاجة. وانه حافظوا عليك انت كواجهه للمكان صراحه. حقيقي اللي بيقوم بدوره هو واجهة أي مطعم، وموضوع اليونيفورم والطواقي اللي بيلبسوها والشباب الصغير مع كامل احترامي مش نافع. احنا عايزين نرجع نشوف الناس دي تاني والشكل ده تاني. هذا مطعمي ده قبل ما يكون مطعمهم. صح؟ الحمد لله. أيوة. والنعم فيك المطعم والله. ده ما تعرفيش ازاي حبه ليه فظيع. خلصنا إنكار الذات، نخش على الإخلاص بقى. قول لها المطعم ده مطعمي وأنت ما تعرفيش حبي ليه عامل إزاي. اصلا عارفه لو احس ان اي حاجه مثلا بسيطه كده ممكن اقول لك ما انام الليل. يا عمري ربي يسعدك ويرزقك يا رب. بصي فهمنا الإخلاص بتعبيرات بسيطة، نخش على الرضا. يرزقك يا رب. بصي رزقي ورزق اولادي، وعلمت اولادي على اعلى ابدع ما يمكن على احسن مستوى. انا عندي دكاتره الحمد لله، وعندي مهندسين. ما شاء الله. ايوه صح. ما شاء الله مربي أولاده وصارف عليهم ومعلمهم، وعنده دكاترة وعنده مهندسين، وحضرتك حاجة تشرف والله. وعندك ولد فنان. كله من خير المكان ده. ما شاء الله. النتيجة اللي وصل ليها مع أولاده ينسبها للمطعم وبيقول كله من خير المكان ده. ده درس جديد اسمه الاعتراف بالفضل. ولد فنان. كله من خير المكان ده. ما شاء الله. والناس تستاهل وانت والناس تستاهل اللي والله. المطعم اصلا ناس طيبين جدا. والله انت اللي راجل طيب ونبيل وأصيل، وأنا اتعلمت منك. استاذ احمد الصوفي. ربنا يديمها نعمه الحمد لله. يا رب. كل التحية والحب ليك أستاذ أحمد الصوفي، وبجد انت من ريحة الزمن الجميل. ربنا يديم عليك نعمه يا رب، ويعوض عليك دايما بالخير.